عم تضربني؟ أنا بورجيك، استنى. شو في محمود؟ بابا هذا محمود ضربني كف وراح. صحيح الكلام هذا يا محمود؟ عم تمد ايدك على اختك الكبيرة؟ ايه بابا بعرف، اسألها ليش، خلي تقلك. شو بدي اسألها؟ شو عاملة ليش؟ احكي. ها؟ شو بدي اعمل يعني؟ كنت باركة عم بتفرج على الموبايل، اجى ضربني كف وهرب. بابا مو انت قلت لي انا رجال البيت من بعدك؟ ايه مزبوط يا ابني، انا قلت لك هيك، بس مو تضرب اختك الاكبر منك، رجال البيت تحميهم وتدير بالك عليهم. ايه بابا انا ضربته لانه في سبب. سبب؟ وشو هو السبب؟ هاتي احكي لي لشوف، شو السبب؟ شو عاملة؟ احكي لي لشوف، شو عاملة انت؟ ها؟ انا؟ ما عملت شيء، شو عاملة انا ولك؟ احكي له. احكي لشوف محمود، احكي. بابا كانت.